السلام عليكم صحاباتي، اش اخباركم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ اموركم هانيه؟ تصبحوا تربحوا. اش اخباركم؟ اموركم مزيانه؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديال صاحبتكم واختكم حياة والصديقه ديالكم حياة. فالمهم البنات، على بركة الله بنات، بغيت نشارك معكم هذا الروتين ديال الحمامات بجوج عندي. غادا نفركم بنات، راني قطعت الفيديو باش يجي الفيديو ديالي يجي شوية قصير. تفرجوا فيها البنات حتى الاخير. والبنات وغادي غنسكت دابا وغنخليكم البنات مع هذه القصه، عرفتي قتلاتني بالضحك وبغيتكم تضحكوا شويه. لاباس عليك؟ بخير؟ الحمد لله. اللي بغات تطلع مرحبا بها. بغيت نقول لك الله يرحم المرحوم ديال الاب ديالك، وبغيت نشارك معك القصة ديالي. مرحبا بك بنتي. خالتي، انا كنت في المغرب وتزوجت. اول مرة كنطلع في شي live. كنت في المغرب وتزوجت. هذا اللي تزوجت به بان لي في الاول هو كبير عليا، كبير بزاف، هو عنده كدا 50 وانا عندي 23. ملي تزوجت به في الاول كان كيتعامل مزيان وبزاف ديال الحوايج، المهم كنا بخير. انا ما كنتش عارفه. كنتي في المغرب؟ آه، هو في اوروبا وانا في المغرب. دابا انا جيت هنا، هو اللي جابني. ومن بعد فاش جيت هنايا، المهم فاش كنا في المغرب زعما هو جا في الاول، جاي 15 يوم. هذيك 15 يوم بحال تكاتبنا فيها وتزوجنا فيها ودرنا فيها كلشي ديك 15 يوم، صافي هو رجع. طلعت هبه غير بالغلط، هبه طلعت بالغلط. لا، بغيت نهضر. لا، ما طلعتيش بالغلط. غادي غلط حيت كنغلط، كيقولوا لي طلعينا، ما كنعقلش على. لا لا، بغيت نطلع. لا لا، بغيت نطلع. واخا الحبيبة ديالي، كملي. صافي، وبحال فاش جيت هنا عاد بحال حنا يلاه بدينا كنتعرفوا. فاش انا جيت هنايا، المهم هو السيد بخيل بزاف، هو بخيل بلا قياس. فاش جيت في شهر 12 كان البرد. كتبيع Herbalife، خاصها الاشهار. شكون اللي كتبيع Herbalife فيكم؟ كيفاش؟ فيكم Herbalife؟ شنو هي هادي؟ ما عندي حتى وحده كتبيع Herbalife هنايا. كملي. صافي، بحال فاش جيت هنايا عاد بدينا كنتعرفوا. فاش جيت هنا لقيتو انه بخيل بزاف. جيت في شهر 12، بحال فاش جيت هنا في شهر 12 كيقول لي ما تشعليش scaldamento، scaldamento ما تشعليهاش. بحال اول نهار فاش جيت هنا بحال شنو scaldamento ثاني؟ فان انا دابا كاينه في ايطاليا. كيقول لي ما تشعليش. scaldamento، قال لي ما تشعليش scaldamento. كملي. قال لي ما تشعليش السخان حقاش البرد زعما غادي يجيه الغاز زعما عالي طالع. صافي، ما علينا. جيت نهار اول نهار فاش يلاه جيت للطاليان حليت الثلاجة لقيت فيها جوج مطيشات، جوج هما اللي لقيت في الثلاجة كامله. نهار صافي. جيتي؟ السيد بخيل. اول نهار جيت لقيت رانتي وياه؟ حليت الثلاجة لقيت غير مطيشات في الثلاجه. مطيشه ليك، مطيشه ليك. لقيت غير مطيشات في الثلاجه. مطيشه ليك، مطيشه ليك. لا لا، انت واحد المبديره، عرفتي من المطيشه. وليد. صافي، بقيت بحال هكاك، بقيت مصدوم، بقيت كنشوف كي علاش الثلاجة خاويه. صافي، بقات الثلاجة هكا. قال لي حتى الغد لي نكون جاي من الخدمة وغادي نتقدى، حتى الغد لي نكون جاي من الخدمة غادي نتقدى. صافي، من بعد قلت لي لو انا الصباح ناكل شي حاجه. نفرح، بلاتي ديني انا نفرح بالليدل ونشوف تا انا البرودة وتا انا نهز الكارو، رانا فرحانة جاية من المغرب، وندفعو ونعمرو ونشوف تا انا la glace اللي عجبني ال fruits. الدريات حنا ولافنا كنمشيو نهزو الحوت اللي بغينا، نهزو الحاجة اللي بغينا، ما كنخليو حتى حاجة في خاطرنا. انا ولفت الفشوش، تشهيت الحوت نهزو، تشهيت القيمة نهزهم، اللي تشهيتها كنهزها. كملي. والو، لقيت الدار خاوية بصفة نهائية، حتى الماء ما كاينش، ما لقيت والو في الدار. بقيت مصدومه، بقيت كنقول ويلي شنو هذا الشيء. حتى من الوساده لقيت وساده وحده في الدار كامله، لقيت وساده وحده علاش كينعس هو، هي اللي لقيت، ما لقيت والو، الفراش ما كاينش. واش عنده شي poitrine، عنده شي صدر فين ترقدي ولا تبقاي واحدة؟ لا، على صدر، عنده صدر. يلعب خده وحده، ديك الساعة شدي الموس وقول له شد معايا. عنده وساده وحده اللي كاينه في الدار فرقيها كامله. بالموس. الدار لا ما فيهاش، وكاينه مانطا وحده، وكاينه مانطا وحده، وكاين البرد وكيقول لك ما تشعليش السخان. قلت لها انا راه قتلني البرد الصباح فقت، قلت لها انا راه قتلني البرد، واول مرة نجي لقيت الحال كيظلم مع 5 ولا 6، بس كنقول ويلي فين جيت انا؟ صافي وتصدمت، جاني بحال جاني كلشي في شكل. ولينا كل نهار حنا كنداحسو غير على حقاش هو ما مقديش، حقاش هو ما قدرش على المسؤوليه. كل نهار كنداحسو على انت ما تقديتيش، انت ما جبتيش، انت ما شريتيش الماء، انت ما شريتيش الدقيق، انت ما جبتيش هادي. باختصار ما جبتيش والو. مغربي، مغربي. تزوج مطلق، عنده الوالود؟ عمرو ما تزوج، عنده كدو 50، عمرو ما تزوج. ولاش نايض يديرها دابا؟ واحد النهار كانت good live عافاكم، ما كنلعبش، كيحيدوا لي ال live. واش نتوما كيحبس عندكم ال live ولا غير انا؟ واش نتوما كيحبس عندكم ال live ولا غير انا الدريات؟ لا، ما كيحبسش ال live. بصح غير عندي؟ آه. وقيله ما عرفتش، انا بعدا عندي ما غير عندي كيحبسش. انا، غير عندي انا. كملي، كنبقى دايرة. واحد النهار كانت بغات تجي عندي اختي، ويقول لي انا ما يجي عندي حد، ما نشوف حد، ما يجي عندي حتى واحد. انت درتي بلاصة عاد تجيبي له الناس، ديري بعدا بلاصه. ولا اختي زعما كانت بغات تجي عيد تشوفني وتمشي، ماشي زعما بغات تجي تجلس عندي ولا. اختي راها بدارها براجلها بولدها، فهمتي؟ زعما بغات تجي غير تشوفني وتمشي. على ملي جيتي اختك ما عرضاتكش انت وراجلك؟ لا، عرضات عليا، عرضات عليا، كبرات بينا الصراحة، مولات الدار الكبيرة كبرات بينا، ما خلات ما دارت لينا. هو يجي عند الناس، يجي ويجلس وياكل ويشرب ويضحك وسميتو، والناس ما يمشيوش عنده. واحد النهار بحال خسر لينا داك السخان، اصلا هو ما كيشعلش، بحال وليتي زعما دابا تدوشي كتلقاي الماء بارد صافي. هو راه داير شي بطونه، راه هو بارد على شي بطونه باش يخرج لك الماء بارد. صافي ولا حتى الماء بارد صافي، وليتي الا بغيتي تدخلي تدوشي خاصك ديري كوكوت عاد باش تدخلي تدوشي. واحد النهار هو يجي عندنا خوه، جا خوه زعما بغا باش يشوف داك، بيجيب لينا واحد المعلم على ود داك السخان. جا خوه تيصوني عليه، كيصوني عليه، هو كان تيصلي، قال لي ما تحليش الباب، تيصفق بيديه زعما بانك ما تحليش الباب. خوه كيصوني عليه. امي الله يرحمها كتصلي. الله يرحمها يا ربي. وخوه كيصوني عليه في زعما بحال البوطه الله يرحمها. الله يرحمها يا ربي. خوه كيصوني عليه في التليفون، خوه كيصوني عليه في التليفون، كيصوني كيصوني والو ما باش يجاوبو، كيقول لي ما تحليش الباب وموصيني، قال لي اللي جا كي كنت كي ما كنتش عمرك ما تحلي الباب، ما تحليش الباب. واحد النهار جا تاني بدا كيصوني تاني الدار، ما كنقدش نحل الباب، بحال تقولي ما عرفت شنو دايرة، ما كنقدش نحل الباب. صافي من بعد فاش سالا الصلاة مشى خرج عند خوه، مشى خرج عند خوه جاب ليه سميتو، ما قالش ليه جلس حتى تشرب كاس ديال اللي معايا. حنا عندنا زلافه وحده في الدار. واحد النهار وانا ندير ليه لا ما ولدتش معاه، تيقول لي نولدو، قلت ليه، كيقول لي نولدو، قلت ليه كيفاش حنا غادي نولدو، حنا ما عندناش حتى زلافه في الدار. تخيلي معايا حنا عندنا زلافه وحده في الدار. واحد النهار وانا ندير ليه درت ليه حسوه، درت ليه حسوه للعشاء، كاين عندنا زلافه وحده في الدار، حطيت ليه هو فين يشرب الحسوه، بقيت انا بلاش، بقيت كنشوف فيه ويقول لي نحط في كبي في الكاس، كبي في الكاس وغمسي الخبز بحال الدري الصغيرة ملي كنا صغيورين. قال لي حط في الطبسيل، قلت ليه عمرك شتي حسوه كتحط في الطبسيل؟ راه ما يمكنش. قال لك لا. صافي من بعد قلت ليه يلاه نمشيو نشريو شي زليفات ولا شي حاجة للدار. قلت ليه لا، قلت ليه نمشيو نشريو زليفات ولا شي حاجة للدار. قال لي وراه. واخا صافي مشينا باش بغا يهز زلافه وحده، بغا يهز كاس واحد، بغا يهز حاجة من حاجة. قلت له ويلي كنهزو بعدا غير اربعة غير خمسة، الا جا عندنا شي واحد. قال لك انا ما بغيت حد يجي عندي. شكون يجي عندي؟ قال لك انا ما بغيت حتى واحد يجي عندي. هذا ولف بوحدو، هذا بحال وحش. هو باخل بزاف، باخل لواحد الدرجه ما تقديش تخيليها. ولف هرقاوي، ولف بوحدو بحال وحش الفاله، وما عرفت علاش مجوز، جايب الطفله. كملي. وتخيلي معايا انت، هو كيمشي عند بنادم، هو يمشي عند بنادم ويقول لهم صايبوا لي المسمن، صايبوا لي الضلوع، صايبوا لي ما عرفت شنو، كيقول لهم ما عرفت شنو صايبوا لي. عباد الله. هو يقول لك حتى واحد ما يجي عندي. وبعدين اللي خديتيه شارف عنده كدا 50 عام وانت 22 عام، لقيتي داير شي ديور، شي عمارات على هذا التقريب كامل ولا والو؟ لا، ما عنده والو، ما عنده حتى حاجه. هذا شاري زلافه وما عنده حتى حاجه، وفين هما الفلوس؟ والو، وكاين هنا في اوروبا من 2006، كاين من 2006 هو كاين هنا. وسميتو عبد الرحيم؟ لا، سميتو محمد. كرة هو داك عبد الرحيم من 88، اش درتي؟ هذا راه خصو مرت الشروي. صافي هو مولف الباب. فين مشاو فلوسو ملي زقرام وعنده عزلفه وحده؟ فين مشات يغراضو؟ وكيتخلص مزيان، كيتخلص مزيان. فين هما؟ كيتخلص فين مزيان. تيغراضو؟ فين مشاو ليه الفلوس؟ والو، هو كيخدم وكيعيا وكيحبس. صافي واحد المرة سمح في الوراق، مشى للمغرب 4 سنين، ما ردوه لاوروبا غير بزز، وثاني مشى تاني للمغرب تاني وبيسمح في الوراق تاني. دابا بيعاود نفس السيناريو، قال لهم صافي انا ما بقيتش قدرت على الخدمه. واش كل نهار كيقول لك انا مريض، ما بقيتش باغي نمشي للخدمه، انا ما غادي.